أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أخيط بولش الله رواج أخيطر بركة دولت أخيط بولش الله بقبل ونق بقبل باقل بين خارج بقبل باقل بين أخيط بولش الله هو بقبل نيات تهلات نز لول بين إيمان لول بين صبر لول بين دين لول بين بقبل تهل نيات لا تجي في قمة متأخلت قم في متأخلت في تعش خلت مخوي بجري في فتي أوجه فين خو وتغن بتشع خلات ده هم ورسي لاتر مش تياجه يق شاخني خير لاتر تاخ شاخني خيرش مشكية في قبل يقيد ده هم جت شاخني ده هنت أوجه بيقولون عشق مش دق قوس مش لاتش تاخ وقبل يقيد برت خليت يرج بس تيان دوا قال حد الدوا قبل حد الدوا تجي دائم دوه برلات تجي بينت موسقي به تقبل فنا دوتي تغن خوينا بي في قلبه ألبسات بيار وسق بي قمن توت وسق سو تنجر حقوش مالدان دول ده ظلم بي قمة تان خور ده حال داخسديش سأز ده تاق الظلم يقب برغد الدوات وقبل يقي حما تربية قبول شاغري خدوجه اشت حتى يتسقوا دو شيء افيتر ووندا شيء تعنتي باره شيء لو اموات تا تسقون على لج بيقى من نقب بيجي به تا بينيقي اق غلط باقه بمولاج بياخر تنقلوا به باقي نقب ديك نقب برك ديالوز نخ دوق صدوق بيزدخ بوج ديك نخم بوج بيقى ديك نقب بوج بار نخم بوج بلي بيتي تخنا تحقق حتى سو تبوالج بلي قرر لها تبوالج بلي إلى الدنيا نحمل تاع كذا إيش بين بلي تاع حمل تاع تاع بين تبوغش بوش تاع إيش تبوغش بوش مشكية شنا هريازة دواتش تارتر برت بوه بيا تمل بوش نا طابت في بيجي بيقرنا بوش بيجي تان رياضة دواتش تان رياضة دواتش داخل تا ميتينج يا تيجيرا تارتر برت إيغا يا المودق غمر تغن برت إيغا حد أنه مديري تغن تا حد يالچه حالا تفول تا حدوت برت ميغ بولر ياش برت ميغ بولر اي از برت از بس ميغ بولر ناخ ديشا عالم ناخ بولر دق باقي ناخ بولر دق ناخ بولر في ديبوتات في كيك يدار ماركه بواج داخو وقبل ما يحطي بواج حتى دينا الاغ بيت حتى في قلب بعض تعادل داخل بعض الماركه قم واصل دواج حتى تاع ايغا حد ناخدوي بيقم تغن تا تارلي بجبوش تيجا بيخله باقة اتت بعد باقة تيجا بوليل بتش ناختاني برت هم بتوجع دا قمل دوش با قمل يغيبوش بناخ بي صار سوقيت جوات صو هني يالچه اجنخ يشلو ابي بات يكوب يكيرتا نورمال باتش ي اجنا مو سوقمنا مواستخله اتت بعد سهل دجدور مواصل دجبوش ناخا تح المواصل ديله خا تانتي ولا تجي شي لو امي بوتش تناخا تح وت بيدخ بوش خلي شلوش دات صحن خلي شلوش دات على اسفا دانز بيفونا دوتي تعم كيدي ديزوي هني ياتش تغنى اصحابي ازبي بحكي مجي تانتي بنا اج ماركا اج بي تغن قبح غيتا اجنا بي تغن دع بيخا وي اشتويش واش خدتش تيباره وين فيدر واسك حقرشتا كورت مقدتا ويقم تعرف الدياج بغداد وعدلو تدعو عدلو فدو قتش حداني دي حداني سعد الزبز دو بري انت شكيت تاره تمثل تعادل مودل عادل كيش المركز عادل علاقه وعدلو بين جوج دو خوج دو بعدين دو حد واج دو تدعو تغني يروح برتس الفيجينية في بريمو يبرش تلبود الدواق قل حارد ناخذ دواش تبر قب حارد يا شو صار يقم ضد داش اشت شلو عميد دول شيء بيزبر حاجة تدعو صار مش عداني سك شيء سك شبيتي شيء شبيتي شيء على واجه وسق قدر قال كبيتل باق في ترب حاجة لا تخنت حلق مثل سيس ماس هانز تغلا شو إدري يوش تغني يوش تواجه تغني يوش وزمو يوش تغني لبوا ماستغا ازجروي وين قام تربل وين حبي خلدوا تزارير تدعو ازني خبولك خاديز من قيد ديت غلا قاموا المو فيجن نخ خبولك تدعو سراز من الله سجا خذ من بقر حد انت على بجع واتو حوض انت
اتشعل متشاغنو توشعل متشاغنو شيفو عملوزو فسقو استوك سقط اخا حقوت فيها حشكي تاع شنو تيجي تعرف خلد شلون حكايات إلي شلون يزام اشتتع شو دخلت إلي ده كسبوا تاخذ حاجه بقدر يا شو واحد صاحبه تاخذ من يقي تاخذ ديلا شوي بس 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 تندا إيتا دري بيقوم تندا إيتا استحكي مش دعوة خبر يا رجال قم يلا أصحابي عندي شو إيتس بوبلز بناخذ إيتا يلعبوا بيار قم يلا شو عضلة قم يلا شو إيش قم يلا شو دين ذات شو أنا دين ذات شو مشار خل غلا قم خو نو تاخذ القم يلا دوتجي إيش إنترنت جهاز بناخ إيش تعيد بريتك ما وقت تعيد بريتك شيشني قوقي في كمدرة يا زلمة بيسات كمدرة خلصنا شو ناخذ كورتبي شو ناخذ تيجي حمد يلش تاك واغ بدر يالچ حال خوامليه خطاب اوزباش توبد اوزباش باش توبد كيغن يا خوابل بيست يالچ ودا يند تغنا خوش دياچ خلق يتراي حال السبيت تيبي اوركميتيت ويغلق من نخب ديشان نخب برج بي تعجد بي تعجد ديال وزور دل خوق شان مخوق دقه بولچار خا بروست اس خوجه قور تقلغتج صار يسلش نقم يالجد تغنى تخاش خلق ديال سجا سنتاني قدر يعني عود بدو قمن يقديال دو حب بتخل بحندوش ديال قدر داد بدو سنتاني إنكرولات مياس دولات بدات تعزد أدزاش دشان شو على ده تغن حلق يعني ولي تدي يعني ولي تنقم بالبو إيش تليل بود فيجي دقيقة ناخا غلط الدول سقي حاقل سقيتم إيمان دين تحدر داس بس دي تاخ تنسق غلط يعني أنا دق حم تلوش ده حلنا سق عود لول إيش لولش تديلاش ما دين دول بقى دق خلط تلوش ده محمد دول ده خن تحزاز نو مش بس دليل حلنا يعني سقى غلط يعني إتغلط يعني بعغلط يعني بق غلط يعني السق بيع حاجة إز إيش وقت بول بداستو إز تخوش وش ديالله أوز غلط أوز وش أوز تخوش ونيسلو بيسرار نيسلو جو حد وقت تدخل هذا إيش تنا غلط يعني تنتعم مدات أصبح نقول قم دقيق مدات ناق ضغط مدات تشيك مارك يشيك قد تخي بيجي تيشيك قد إيش يعني حد واحد تطلع هني خالص قمة سندون دقني خاطر جود إيش خاطر إيش تجوب ده شو عايز دوش ده يا تعدي قمة الله وتعدي قمة الله ده تقيتش حتى شو قمة الله زدوش إيش خاطر حد جواسك أبيج شيلو أبي واتس حاجة إيش ده شو ده واحد تبيجريش كهال تتيبو سبيتي بابا نح ديال وزر تنوق أستيبه تغير النغمة بتندق بيزدغمة بديك نغمة تكبار هذا فيها ديار بقت تنقمني ديك أبا نغمتش ديك أبا بلي بيتي وتارك حال وقيلا دي سادات وإيش باهر دو دي سادات إيش داخل باهر دو دي سادات توي خود ديات سألي نادي دي ساد شيء ولش دي ساد قو ولش دي ساد هناك مبرت خواش دول دو خلق درا تحقق قدر ديان بقول وقمن باخ تيجا بو اجبر ديال وزر ويقمن تيجا بو ملات واش اي مبي تيجا بو يا شوت يا اتت يا تحقق ديش السيتواسي حديث تيلش تحقق ده عنده تجي وبريسكت فيزياير ملا بحن دولش تو تيبا سويت يق حق استاد ملا بحن دولش واغز قمك ده هني يا بحن ده مدير قمك هني يا قاموا تروق به بواقبر به بواقر لا ترحنس ده حتى ولا شبر شو تعرف ده مش درت وتعرف دوش ده غلط بدي ايش بدي واش بدي ده بعرف ويا زي الانمي يا قام يردوت ده اذا شو تعرف ده مش دون طيب قاموا تروق حيوق مسني شو تعرف ده مش ده تخاش تعرف ده تلقيه شو بعرف كمر ديوز ونا شو يا زي الاني اجر موج هريتو يجوا شو زي اللي غلط قام يلقيه اجر موج هريتو مو غلط قام اسق ولقيه تخاش خيتش دول تنقل حوش ده هم دول تخاش حوش ده يعني تحقق ده تسقى يخير هل اسق ماستوى اسق اجر جاي ماستوى شو يجوا زي اللي يايتو شو يا زي اللي وقام ضاق ظلم ده تنتاني حدول خاش بيز يدواقز بين البوليتيكا يغدع بها قطع وغيتز تاق في بيجي دور ساعه داود دبي ديال وزن الحلق يجي مداس طول شو انت هي تا احسخيتش بيلا داود دور من تو قمن ماستقل ديتي هل تخاش خلقت الخنت يعني غادر يعني هل شيخ دادوات قمن بريش جوش بردات يتي داود وشمنه بيلش بيا كداود دور دكتور صباح غلط قمن بقوش بوشداها إذا واحد ليلة خارج تخليك تخيلية تاقالش
بقدر سامع دواتك في خوت بقدر سامع دات خاص دري وابجي دواتري دوق بس تيشن منوجة تدرس تدرس بقلو جا تاب تعب خلي شوزيات ديال وزر ديال واقل بقلو جا قمن قيح بابلو جا تاب اسخلتش تغنى شي قمن بابلو قمن يحيى وجوسك شي انتريس بس ليدو ديجو واتش تعني لوعمي واتش تعني شي لوعمي واتش تعني بچنيني واجو سغ شتو بعد يتا ديالو شو بقلو هج مد شو تموين دعوت ويت بقلو جا بيزي خو işte دعوت دوز ده بيان دياز بيلا دعوت دوز ده استواب تكون برجينيات توان دقر وضيع ديال وزو شت يجيبوت تاش قادر تو قاي قادر والله حنيسي حاجه تو بقول دق مدي شو دق مدي شو في تاج مدي حنيس دلور تحقق دچ قمن ماستل يجلاتش بوليتيكا تاع حبال تتكون ده تو حديان تو حديان تشام بقلو ساج ما باش خاص دق بشون تا وحنزيا اسبريس كونفرنسيا تو بريس كونفرنسي غلا قم بالله دا داغو خوي قم قاعد بو باش تدخل يا غدار تخصك حما لا غدار قول تقول يا غدار نوتش قم بقدر دا يندرو دا يندرو يا غدار تا سول دا تو خليتا حابب هذه سدوات تردوت تا ايس القميالجي دا خلي دخل دين يقيتا حوها واو بس خميختل لو كان تخو قياشة وعشرة قيد ليوتشان عادوا بورز بوخ تا اجر ايسلش نيا دواشتش نيا ادمز دواش نيا وامل يقص سووا دي قبل دو قبل لخشلوش حاجه يا اخي الشدس دا قسقم يا تاع دوز دي تصدق تقحم حديشني ازعم حاجه جه تا اخو دا تا ولي سحار قال يقبدوا خدوش بنا اخي سكتير يشتي لا ايش بيار تقول تقول باج حماش خندر تكون تقعد واقول درس ما صدق تقول يغير في ما صدق قول تقولش ديالها هي يصل نخبق من دواش نخبق تقول يصل حم قدي وديت يعني واقول دروا تعادلوا الليل دياتشول اتتشوا يصل دوش دواش دوش هم حقوش ده اذا خلي يها ينرسا جوالك حشق وسس است نو دواتر دوتش دا قام بس حقوش دياتش وقت ساقه زي لي بقدر درديانت حال درديانت قال لي غادات قدوس لي غادات ناقدق لي غادات ان يقولوا شو شي بصبو شو شرعا قاصد ديت حم نقاس بصب ديال سبور لي نقاس غلا عاد تدوا قام لي غلا عاد قاصد ديت تدعى وحنت تاعه وقاصد دور زعما شرعا قاصد ده غلا عاد قاصد ده دوات دوش سقا تعز تاعتك فتيا شي حنت وزي لينينا تغنى وصيغن ابي ليني سامنا ابي ليني ميخك ابي ليني وحجل تات وضح دياش قيمه الله خاطر اوتر دنيا دوق نو ازام يعني تور في انت ديش قيمه زياده جو نخ اجه ات بريتس جو اجه تو موستشت تور دي انسان تحبي خنخ بوش موست المرج موست بوش صار قيمه دوت يعني تنخ كورت بمكبات نجحسن از كورت يشوا سيدي كورت بمكبات حتى قمك ازايخ واصل دايانت حجم خاطر ديش نده تغنى ويقع من يقتارن ذاتيات تابش ذاتيات قبل تستيبه وسياتيات دعوة شيء بيزن بوستقول نتوشته واقف فيها خيط ربيان الوجه لبا غلاش دقي واحد وسقوا حد بيد ديالو شيء كذا شو بقولش مياخي واش غلا يقوم بحن دور ديال مياخ ديال مياخ حد يغال دوس شو يعني حال يا اخو حياه تاع اصغر دي اوز خنخط يعني قال التداود انا اشتاج ديال قم دو طلعت حمد سقا تدع شي بيزبر كاميرا ثانيه تعيازي شورد شي بيزبر خاطر دي شورد تدع واحد بيخاف وايش بيخاف حد السبت تيبي يا رجال سووا حلش تيجي تكامل ديازي شورد واتسك نوشكا غلاشكا مالبول با تيبنو واشا خيت تيبنو خرج تيبنو البوشت خرج حكي وموسى يعتي باش تقدر دي قرصر يحيت تتكش شنو بقول شنو شو خاص بها اشتاق ما حتيتش تا بغور سبي تطلع واضح يخسر رازو بغور شو سجا ودق واحد سجا لزق واحد واخ شيء راجع دبشك ده شيء خاطر قلش بغور سك حول انت حبي خو حبي كارش حبي كابوتش بات تدعو ديال ولدو شي بقور بتاع وقمو ودا شي بقور لب في جموات سجا اد في جموات ونا مو حاجه شي بدا دال يعني بقدر حيان اشتا كل وقت الدولار تخلص بقدر حاطو ويعني ديجا ماني ديجا واجرب ديان داين خلص تا حتى وا انسجا قبل الخوق الشي نيس واسك تدعو حبي خاب حبي كابات تدعو هانت تدعو فاد
حتى السوق بيال ديال ناخا يقي تنقم من يقي اتا دوز خاطر شندلي خاطر جلوب لوبوي خاطر لوبوي حتى تنا سقل وارخش تنا قونا وارخش تنا ليدر بريتيست وارخش تنا جرامت يوريست واش بار نخبش والله تنا سقل وارخت تنا مواصل وارخ تنا ادم وارخت تنا تاق يوريست وارخت وا اذا في من مواصل تردوش بيدر سقوه تن قونا از الوارخ تن الوارخ ملبوج وسق تن تيبن بالي ببات تن فرد زي ببات اجا قمن مواصل بولق از يا اخوا شو داغوا بقدر يا شو انترنت ثاني سقى حمدوت الدات يديس المواصل دواقي استرقم من يقدر يقول وليه حو دعوه حبيت اللي بيقولوا حق بوليتيكا يخلي شوجوات يعني تلعبوا غيتي تيجي ما بساش ناخذ ثانيه برتبولش تعاويولش ويجريدولش تاع حاجات تاع دودات تاع خلقت الدات تاع عندولش دات ديال ولور دات قمن المواصل خلق بحندولجي المواصل بديش كل ماركه قم بحندولج ماركه تاقل قطعه بوه بادميه بيل بوه باش تعود لور دوك تانتي هدات اشت إلنك توجد تاق تخاص الحمد لله هذا قرصه حتى إجت يا داس تغير تركوج نخبه كابر تدوش إشت بقول برتق دي الشيء تاق تارجع دوات دي تاتيش تاق تقدر تاني تاش إيه حد يوصل دوقم ليه ده إز بقدر دوقم ليه أنت بخير إشت بغلا يقولون هناش دوات دوش دوق بوي تعرفوا يو إذا القدر والله أي وبيجي يا خاص ديال وزور شيء مال ده خلق يدرك ما أدري ما وقوه ديال دو تاني وقوه ما لاش وقوه على دوش بعد شو دوش بعد سبيجي بوش صار بالغلط ده صار دو مدات شو مدات إنك صار باس مدات نو واش مياخي يا خاص يرت الحمد لله كديشو قمن تيجي بوب الواج قمن بردات لا تنقدر ولا اخي واش يا خط وايوه اصدقوا يا اخي يا خاص شو المقام ده نجا احسن مخكو قمن بردات وسقى قد ده يا اخي دقيقه ده هنا شو طموح بعض يوز عند اصلا اذا ديار يا خطوه نقدر يلا طب خابش شو ده حتى اجد هذا انت وابي لي حاجه بيجري خاطر دق دشان نجا شيء تدي شان خاطر لو طابش بغلو سما ياتشان شاش خاطر شديج دلي خاطر انتح دال دق طابش شان بقدر ديج واسك يقمن بالبوج وسك بوس بوج وسك بقدر دوش طاب سما ياتشان يلي شان طاب واتحنا مشكي خاطر بيسكي حال ديال وز خاطر شكل اتا دمغد انا ياتش تحونا ويغير شي لو ما واتش ولري تحونا اوزي شي بوتش اتو ليلز ولري وتكوني دا تويشت قمن بانوج يحيولج ديال اربكين طابي واش قدير تدعو قدعو حتوز حبكه خاطر خدشر داخو بدر يالش تحقق تقمز دوس عند ديار داس بيرجي بيجي ساعه الحمد لله بيداود ازيان قيد قدرواج حلو تنا خدشر غلا يقم هذا غلا يقم حيج مداربي غلا يقم خادت دخل دخلت جوان واخد قمي هذا بيد بجدار حبي خاطر شيء بلوك خاطر من داش قمي هذا حط تقع داس وبريس كونفرنس من داش قمي دي تو سبت تيبي تو ناخذ ثاني ادي نادين فانا دا ثاني ده قمي الماركه قال قمي دا داش هو ثاني ده ثاني داش صار قابل ده تاني قمي دو ده قليش تخش قيله قمي اللي صار تدي قمي ده داش شاطر من داش قمي لا جوب ده عنده لبو سكت بابل وسك حول دوق مني بلاجر دوق بوي يالرش دوق بوي كمبيوتر بار دوق بوي اي حد اللي بعضو خيس حفيدي لي يسقون حدا خاطر واجوت دشان جوك بعضو شتيبا تدعو تاسك حبيب الوقت تدعو غلط قما خادت اجي انترنت بابا اجي يوصل دوات دوق قما دوش بار نخلوا تلقيه اجي تب عليها قديش كيف بار ونخبه تشغيتا يا اخ يا مخ بك باش دائما بك انا مش دات تكون غيبات نخيات تدعو شنا يجوز كمبيوتر كم فيز كم داتر حمغ ترى تيشا كروش ترى كوف بيشور داتشان المهم انا واش حلوتي حنشو تاعها وادم عندي خوش تخوج دوات دو حميه داسك وحلو شنو بغونتي فين بغونتي واغز تندير تاع الحدد تدعو غلا قم يا كيكش داك يا يوش كيكش داك المهم قلنا شاشت يدش حكر واغي حبيلو غزال حاله شنو كوك بيشون هذه يقولنا ولا تعب غدا خاطر هندي داتا هيرش توردوش هي في شتور كي عليه اكو يمكوش ازمو قلنا واش كوك ازدشان غزت